Last night, after you guys went to bed, What? Me and Dad ate all your candy. Really? Our candy? Me, Mommy, Daddy, I hate everybody here. وين؟ No. جوا. زين، okay. عبوسي، هلا، شلون نايم هذا؟ شلونك؟ اقول لك عباس، ابوك جاب لك كاكاو، بس شلون كاكاو طيب؟ فما قدرت يعني وكليت الكاكاو، اسف. ايه، ها، ايش اشبيه؟ شنو يعني؟ غير من عمتك. ايه. ها، شنو؟ تحكي؟ دوخ دوخ، ايش ما؟ شلون؟